طيب على ايه انا بقى؟ على ايه فاضي تاني بس. الو. الو الو. نعم نعم. قيادة شرطة حلب. نعم نعم تفضل. كيف الاوضاع عندكم؟ مين معي؟ معك قيادة دمشق اخي. اهلا وسهلا، والله الحمد لله تمام. قال لي في مظاهرات عندكم اليوم؟ لا. كيف الاوضاع بالقيادة؟ مين القيادة معي؟ قيادة شرطة دمشق؟ قيادة شرطة حلب يا ابني، قيادة شرطة حلب. مين معي عبود؟ مين معي؟ لك معك اللواء عبود توفيق حبود. مور يا سيدي. كيف الاوضاع عندكم؟ كيف الاستعدادات عندكم بقيادة شرطة حلب؟ كيف الاستعدادات عندكم بقيادة شرطة حلب؟ كله تمام يا سيدي. اخذتوا احتياطاتكم مشان بكره؟ في مظاهرة بكره رح تطلع. والله يا سيدي انا ما عندي علم بهالشيء. طيب وين معلمك؟ وين معلمك؟ يلا يا سيدي خليك معي سيدي. اللواء، اللواء توفيق حمود من الحرس الجمهوري يا ابني. توفيق حمود من الحرس الجمهوري، تكرم. كيفك يا رفيق؟ اهلا وسهلا. كيف الاوضاع عندكم بحلب؟ تمام كويس. سمعت في مظاهرات عندكم؟ لا. يا رفيق أفيكم تقمعوا المظاهرات، أفيكم تقمعوا المظاهرات، سمعانين عني؟ نعم. أفيكم تقمعوا المظاهرات، الفضائيات، الجزيرة، الخنزيرة، كل عيون على حلب، أفيكم تقمعوا المظاهرات. ماني عارف مين عم يحكي والله. اللواء توفيق حمود من الحرس الجمهوري، اللواء توفيق حمود من الحرس الجمهوري يا رفيق. ما في لواء توفيق حمود. طيب اسمع هاي الرسالة من ثورة 15 آذار، في مظاهرات رح تطلع عندكم، لا تقمعوها، لا تقمعوها، لأنه الثورة مستمرة، مظاهراتنا سلمية، اوعى تقمع سيادة اللواء، نحن من ثورة 15 آذار، الثورة مستمرة. سكرت التليفون؟ فعلا. بالله عليكم هذا اللواء.